بكل اللي عم بتابعوا ال social media اخر فترة بيعرفوا انه بمعظم الدول العربية، والمشكل بمعظم الاعمار، صغير وكبير ومقمط بالسرير، كله عم يشتكي على فضل شاكر. مبسوطين بالاغاني بس عم يشتكوا منه. خيي قال لك عم بشغل اشياء هيك فيها شيء ما مزبوط، مفروض الواحد نساها من زمان. عامل احلى رسمه تشكر، هوا الجنوب ماشي، عامل الحب وبس، اخر وحده كيفك عفراقي، ولا هديك تبعيت شو قال؟ لعبت الشو. والله انت لعبت الفار، ولك والله عم نحس شيء عم يلعب جوا، ما حنا فاهمين شو هو، والله ما عم بمزح. الناس ما عم تفهم شو اللي عم بيصير من 30 سنة. المفروض خلص الواحد احساسه ومشاعره وعواطف ومدري شو عم بيصير جوا، وعم بحب الهوا الواحد صاير، والله ما مزبوط. في فرق بالسرعات، ما بقى تمشي. مش الواحد بعمره وبعضلاته وبشيباته وبختيرته، خلص المفروض ترجعوا لورا هالرجعه. الله ما قالها، حيخبط بالحيطان والله. مشاكل الحياة والدنيا والأولاد واللي صاروا أحفاد والبنات والديونات واللي فايت بالحيط، تقول له اترك الهول ورجع حبك من أول وجديد. ما تعرفش حتى شو عم تحب، يا ريتك عارف مين عم تحب. حبيبي انت خف علينا شوي، الله يرضى عليك. بعدين نحن بفضل شاكر واحد ما خالصين، صاروا فضل قال شو وشاكرين، بتعرف شو؟ شاكرين فضلك نحن.